بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. नाजरीन, सूरह निसा हम पढ़ रहे हैं। 19 रुकू मुकम्मल हो चुके हैं। अब हम सूरह निसा का रुकू नंबर 20 शुरू कर रहे हैं। तो आइए आप भी मेरे साथ पढ़ने में शामिल हो जाइए। जी नाजरीन, यहां से रुकू नंबर 20 शुरू हो रहा है सूरह निसा का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू कूनू कव्वामीना कव्वामीना या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू कव्वामीना बिलक़िस्ति बिलक़िस्ति शुहदाअ शुहदाअ लिल्लाहि लिल्लाहि वलौ वलौ अला
أنفسكم ولو على أنفسكم أو الوالدين أو الوالدين أو الوالدين والأقربين إن يكن होने के साथ पढ़ना है। इन यकुन गनियन गनियन औ फकीरन फल्लाहु أو فقيرا فالله أولى بهما فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا أن تعدلوا وإن تلووا وإن تلووا أو تعرضوا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا। नाजरीन, यहां से दोबारा शुरू कर रहा हूं जहां पे आपको कर्सर का निशान नजर आ रहा है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़व्वामीना बिल क़िस्त
شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا يا أيها الذين آمنوا आमीनू। नाजरीन, यहाँ पे दो लफ्ज हैं। पहला है आमनू और दूसरा आमीनू। तो ये बन जाएगा आमनू आमीनू। बिल्लाहि व रसूलिही वल किताबिल्लज़ी वल किताबिल्लज़ी नज़्ज़ल नज़्ज़ल अला रसूलिही वल किताबिल्लज़ी वल किताबिल्लज़ी अंज़ल मिन क़ब्ल वल किताबिल्लज़ी अंज़ल मिन क़ब्ल वमन यकफुर बिल्लाहि बिल्लाहि व मलाइकतिही
وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. दोबारा यहां से फिर सुनिए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. नाजरीन, इस अगली आयत को भी गौर से सुनिएगा। इन्नल्लज़ीना आमनू ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا
ازدادوا كفرا لم يكن الله ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أيبتغون
أيبتغون عندهم العزة عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ इसको नहीं पढ़ेंगे, गलत हो जाएगा, बल्कि इसको क्या पढ़ना है, वयुस्तहज़अ बिहा वयुस्तहज़अ बिहा फला तक़उदू معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إنكم إذا مثلهم إن الله جامع
جامع المنافقين إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. الذين يتربصون بكم الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين وإن كان للكافرين وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم فالله يحكم بينكم
يوم القيامة يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. नाज़रीन, सूरह निसा के 20 रुकू यहाँ पे मुकम्मल हो चुके हैं। अब हम सूरह निसा का रुकू नंबर 21 शुरू कर रहे हैं। आप इसको अच्छे तरीके से याद करें और गौर से सुने। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान करीम को सीखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون